رايح ما وصل. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं शाहज़ेब अब्बास और आप देख रहे हैं द शाहज़ेब अब्बास यूट्यूब चैनल। مسار لا يخرب ندف بواحد يا ابوي. ها روح من عندك يلا. عبد الله اسحب من عندك دف هذا من هنا. عجيب بدأت رايح ما وصل. شوي يسار. صاب روح عد يلا يا خذ يمين صاب انزل يمين يسار صاب. راس طارت معذور بي شوي يا زاهد يمين يا زاهد. السلام عليكم يا رسول الله. أرجو أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة. شوي يا زاهد شوي يا زاهد شوي يا بي شوي يا شيخ. يا رسول الله وعلى آله وأصحابه الناس خلفك رسول خلاص طيب بسم الله. ناصر جوالك يا ناصر، مشي قدامك هي ما يمشك، مشي قدامك مشي. باقي انتوا الحين يسوي منزلكم ما كان خير من الحين تنزلون معاه. انتوا واحد باقي بس 20 دقيقة بس اصبر. والله بعضهم جهاز والله تكلم تنزل ما تكلم.